الله، اللهم بارك. ما كاين لا. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تمام الصحة والعافيه. اخوان المتتبعين صفحة فاس موطو، الاخوان نعتذر عن الغياب كما ديما مرة واحدة اخرى، ولكن واخا غبنا هذه المرة هذه جبنا لكم واحد الموتور واعر. الاخوان جات عندنا واحد الشركة قدمت لنا الموتور ديالها الاخوان، ولكن موتور صراحة الله من ناحية ديال الخارجية ديالو والشكل ديالو والجماليه تبارك الله كاينه، اللمسة كاينه. الاخوان بالنسبة للحويجات وحدين اخرين غادي نجربوهم، خليكم معنا باش تمشيو فيه. اخوان كما قلنا فورزا راه جاية تبارك الله، جايبه العموريه الكربون، العموريه الاواخر الصراحة الله. زيد معايا شوف الاخوان، جايبه اول حاجة كنهضروا عليها، اول حاجة كنهضر عليها انا في la chaîne ديالي هي الفرانات. عندي شي حاجة مهمة، جايبه الاخوان frein disque و frein disque القدام واللور 3 ديال المليمات، فرانات تبارك الله عامرين، بومبا صحيحه الصراحة الله، freinage فيها واعر. كما كنهضروا ديما على ال pneu راه كيجي tubeless 2.5/17 الاخوان، la marque ديال البنوات راه ما تخممش. خلاص الاخوان جايبه البلاستيك، البلاستيك اللي هو عليه العماد، لان بزاف ديال الموديلات الاخوان ما كي بزاف ديال الموديلات في هذا الشكل هذا كيهربوا من الناس. علاش؟ على البلاستيك ديالهم، على ال carénage ديالهم قليل ما كاينش وعيان دغيا الاخوان كيتهرس. بالنسبة لهاد الفورزا الاخوان فراه فيها بلاستيك ABS. ركز معايا شوف فين كيهبط، ركز ركز، ورا البلاستيك ديالها ABS. خلاص ال deux roues ديالها جايب الشعار لوغو ديال فورزا الاخوان، وجاي شبعان كربون اللهم بارك، شبعان كربون. بالنسبة للضوء ما خلاتنا ما نقولوا، full LED في الضوء، full LED كله الضوء ديالها full LED. جايبه الضوء ديال ال phare xénon، سمحوا لي، جايبه ال phare ديال الضوء xénon، وجايبه الاخوان سينيالات full LED اللهم بارك. الضوء ديال ال deux roues ديالها. زيد عندي لهنا جايبه لنا الكاشمانات ديال ال SH، ماشي الكاشمانات القدامين اللي كانوا كيجيو لاصقين في هذه الجهة هذه، فهذيك كانوا الفيسات ديالهم دغيا كيتهرسوا، جبتهم لاصقين في المرايات العموريه ديال ال SH. بالنسبة للمرايات الاخوان فراه جايبه المرايات ديال ال SH العموريه التالية تبارك الله. شوفوا finition كي دايرة، شوف finition كي دايرة. الصراحة هاد la marque انا عجبتني بزاف. علاش؟ يعني عندها الخدمة و la finition في الخدمة، راه ال finition راه شي حاجة. جايبه pare-brise الاخوان fumé، سمحوا لي اخوان، جايبه ال pare-brise fumé، الكرينات ديال الغزلان اللهم بارك. الكرينات كيفاش دايرين، ضرب ليا على ال compteur، ضرب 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 ليا السي بدر على ال compteur اللهم بارك. شوف ال compteur، شوف شوف ال compteur، شوف شوف compteur الاخوان واعر واعر. شوف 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 اللهم بارك. la finition، la finition كل حاجة محطوطة اخوان. بالنسبة لل contact، شوف ال contact ديالها اللهم بارك زويون، جايب فورزا موتو سبور الاخوان. بالنسبة لواحد المشكل كيجي في المطار اللي قبل من النوم ما كيبغيش ال coffre يتحل، فهادي اللهم بارك coffre كيتحل، ال coffre كيتحل بسلاسة الاخوان. ها انت صافي دابا راه تحل ال coffre. ها انت اخويا ضرب واحد الطليله على ال coffre تشوف كي داير. coffre كبير اللهم بارك، coffre كبير، الصحة والعمل صراحة الله. فيها bouchon ديال l'essence عادية. خلاص الويبرات كيجيو في الجهة التالية من هنا الاخوان. بالنسبة للاخوان هاد الوسط ديالها راه كتجيب شبيكه صحيحه اللهم بارك، فيها الحديد مزيان، الشبيكه ديالها مزيونه. جي كوسانه، ضرب لي على الكوسانه، ضرب ضرب، جيب كوسانه اللهم بارك ديال الدان 3D، طبعه ديال الشركة، خياطة في الجناب، جلسه فيها مرتاحة اللهم بارك، شي حاجة زوينة الاخوان. بالنسبة للطياره الاخوان كتجيب طيارة ديال الالومنيوم، شي حاجة صحيحه. بالنسبة غادي نهضروا على حاجة واحدة اخرى، هاد الشاكمه الاخوان، الشاكمه واعرة واعرة ديال بصح. ضرب لي على الشاكمه ديال ال SH، ضرب ضرب، شبعانه كربون. الصاله ديال الشاكمه فيها اللهم بارك زوينة، الصويد ديالها واعر. الماكينة انت الاخوان فورزا موتو سبور الاخوان، مولات الطبيعات ال F50، هذا هو ال série ديالها الاخوان. هنا جايبه les amortisseurs في الزرق هيدروليك ناضيين، جايبه فرانات disque اللور، الرويضه ديال 2.7 على ال 17، جوينطات شوايه، اللهم بارك، واعرين. بالنسبة لهاد الجهة هذه الاخوان ديال التكايد اللور، خليك معايا تشوف، راه جايبه فيها stop وسينيالات. ضرب لي على ال stop لتحت السي بدر. اللهم بارك، شي حاجة نقية ديال بصح و la finition ديال بصح. من هاد الجهة جايبه ال cache ديال السلسلة، من هاد الجهة جايبه ال cache ديال السلسلة، اللهم بارك زويون. جايبه la fiche technique ديالها، جايبه sélecteur، جايبه خلاص les pousse-pieds ديال اللور، sélecteur de vitesse quatrième. الاخوان طبيعة هاد الماكينة كما كنهضروا راه كتجي 50 وكتبريبار حتى ل 140. طبيعة هاد الماكينة فيها اللهم بارك زوينة زوينة بزاف. بالنسبة لهاد الجهة هادي جايبها الاخوان الجيب ديال التليفون، هانتوما الاخوان الجيب ديال التليفون، ما تخافش التليفون ديالك يطيح لك. وجايبه فيها port USB فيه chargeur، port USB فيه chargeur. اخوان هذه هي العموريه اللي جاية في الفورزا. شوف لي ال compteur، شوف ضرب لي على ال compteur، ضرب لي على ال compteur الاخوان، عامر كربون ديال بصح. الاخوان بالنسبة لهاد الفورزا هادي شفنا واحد الفيديوهات متداولين في المواقع ديال التواصل الاجتماعي، الناس كيضربوا عليها بالمطرقه، بغينا نعرفوا ونسيو. راه خدينا الاذن الاخوان من عند الشركة وقالت لنا ضرب ما تخممش شي حاجة حنا معاك. دابا بغينا ناخذوا الاذن الاخوان ونسيو نشوفوا هاد الشيء هذا واش كاين ولا ما كاينش. بسم الله الاخوان، درنا هاد الفوطه هادي غير على حسب باش ما يتخبش ال carénage. بسم الله غنضربوا على حساب الشركة هاد المرة، لو وقعت شي حاجة ها هي اللي كتحمل المسؤولية الاخوان. بسم الله اللهم بارك، ما كاين لا تهريسه لا والو. زيد عندي لهنايا، زيد عندي لهنايا. تبارك الله الاخوان، الصح والعمل. الله الاخوان الصح والعمل. اول مرة غادي نسيو المطرقة في هذا الموتور هذا. تحياتي، المهم خليكم معنا في موتور واحد اخر الاخوان وتشافوا.